تعال ادي لك امثله بقى. عندنا السودان عاصمتها الخرطوم. الخرطوم موجودة على نهر النيل، يبقى الخرطوم دلوقتي عاصمة بتطل على نهر، يبقى عندها موقع وسهولة وصول وعمل التواصل داخلي. اتنين، عند حضرتك دولة اسمها موريتانيا وعاصمتها اسمها نواكشوط. نواكشوط دي مفروض ان هي بتطل على المحيط الاطلنطي، يبقى ده معناه انها هتعمل تواصل ايه؟ خارجي. لسه هنجيب خريطة دلوقتي ونشرح لك عليها كل الكلام ده. طب رقم 3، سهولة الوصول ما بين العاصمة وما بين أجزاء الدولة، يبقى في الغالب العاصمة هتكون موجودة فين؟ في وسط الدولة، زي مدريد عاصمة أسبانيا. يبقى أنت دلوقتي خدت قواعد على أساسها اخترت العاصمة.